هيدا جاد اللي مرافقك على الدعسة، على قد بتوثق فيه؟ جاد؟ أنا وأنت واحد. please ما تضلك لحقنا على الدعسة. حاسس حالي مغروب. عم جرب حب ووقف، ما لازم أكون عم بنغرم، مش عم أعرف، عم ولا عم أحلم بحب مستحيل. عقلي والمنطق شو بيقلي، ما عندي غير خيارين، عم جرب مش عم يا بفكر يا بتفكر يا بحس، لا ما فيك توقف بالنص. 5:30 طيلة شهر رمضان الكريم، 10:30 المساء على MTV.